السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لا ديرنيير فيديو كونساكري ان شاء الله لو تريتمون ديال لو شابيتر 1، يعني لا فان ديال لو شابيتر 1 ابري ما درنا لي فيديو تقريبا ان شاء الله ديال لا بارتي كامله ديال لو شابيتر 1 كامله. هذا لو ديرنيير كا اكسيبسيونيل اللي هو لو ديفايون. ديجا شفنا لونتيسيبي الغوتارداتير. لو ديفايون سي واحد الكا اللي مختلفه، اكسيونير كي ديكلار فايت، يعني ما كيبقاوش عنده الفلوس، دونك ما كيبقاش معنا اكسيونير، كنديروا ليه ان شونجمون. دونك غنشوفوا كيفاش كدوز هاد ليطاب. Une société est créée avec un capital de 2 millions de dirhams, 5000 actions. Donc l'importance ديال كل exercice خص يرد البال اول حاجه لا كومبوزيسيون ديال الكابيتال. اول حاجه دونك لا كومبوزيسيون ديال الكابيتال elle est de 2 millions 5000 actions de numéraire libérées de la moitié. هذه هي très important, يعني libérer le moitié. Le 25 4, le CA appelle le quart du capital. Voilà, بحال عندنا sous forme des questions. Une fois كنلقى لا دات كنعرف une première écriture journal. ها الاولى نمشيو ندوزوها نورمالمون، نمشيو بداكشي اللي كنعرفو عاد نمشيو لهذيك الحاجه اللي ما كنعرف. دونك عندنا قال لك لو كار دي كابيتال دو 2 مليون، لان هنا الكابيتال توتالمون اون نيميرير. يكون كان اون ناتور غنحيد لا بار دو ناتور وعاد نحسب. دونك هنا لو توتاليتي اون لو كابيتال سوسيال 2 مليون 100% numéraire. شحال داروا هما لابيل؟ داروا لابيل دو 25%، ان كار جوست المليون فوا 25% غتعطيه هي 500,000. دونك لابيل اي دو 500,000 درهم. ليكريتور كونطابل ديال لابيل دي تروازيام كار تري امبورطون اولا تري فاسيل، بحال اللي درناه 1119، يعني اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. بهذيك لي 500,000 يعني لا بارتي ابلي. لا دات كنحترم لا دات اللي هي لو 1 3 اولا لو 25 4 ان ابل اولا بي في دو سي باش نمشيو في لا ميثود دو مسيو جبالي. بي في دو سي دونك كلشي ممكن يخدم باي على حساب لو بروف. هذه سي اللي ديستيني لان بروف لانه لو اكزرسيس دان بروف، ولكن اللي ديستيني لاي اي بروف. هذه سولون هاد لو ليبيلي سا ديبون شاك بروف شنو كيدير. دونك بي في دو سي بروسي فيربال دو كونساي دادمينستراسيون. فوالا حيدنا ليكريتور الاولى مشات. دوزو دابا ليكريتور جورنال نيميرو 2 هي لو 34. Le 34, les actionnaires versent les fonds en banque sauf. Une fois qu'on a sauf, on dit une cas exceptionnel. ملي كنسمع sauf ماشي هي en plus او لا de plus. sauf هي moins، كاينه une soustraction كتعني ليا سوا لو غوتارداتير اللي ديجا شفناه، اللي باقي ما شافوش يرجع لي فيديو اللي قبل، اولا لو ديفايون. دونك فوالا كنعرف راسي كراوليش اونتر دو كا، سوا الغوتارداتير سوا لو ديفايون. مشى حيتاش مشى لونتيسيبي qui détient 500 actions et qui déclare défaillant. Donc voilà, حتى الروتارداتير مشى. انا حتى الروتارداتير ما بقاش عندي. فوالا بقى عندي ان تيب دو ديفايون. نعم سي تري امبورطون. دابا اول حاجه خصني نعرف لا بار دو دي. ملي كنقولوا دي هو لو ديفايون هو لاكسيونير بي. كاك عنده 500 اكسيون، 500 اكسيون اللي عنده. اولا نحسبوا لا بار دو مسيو دي 500 فوا لا فالور نومينال. ما حسبناهاش في الاول ولكن نقدروا نحسبوها. شنو هي لا فالور نومينال؟ هي لو كابيتال سوسيال اللي هو دو 2 مليون دو درهم، ونورمالمون خصنا نحسبوها في الاول سور 5000 اكسيون. دونك لا فالور نومينال اي دو 400 درهم. لا فالور نومينال اي دو 400 درهم، يعني فوا 400 نديرو 500 فوا 400. دونك لا بار دو مسيو بي او لو بار دو ديفايون اي دو 200,000 درهم. تري امبورطون. لا بروميير دي شوز لا تري امبورطون هاد النقطه اللي غندير انني خصني نمشي ايطاب باغ ايطاب، ما نزربش. اول حاجه نحيد لا بارتي ديجا لي بيغي، حيت هنا ديفايون. انا باش نزيدو نديمونطريو اكثر. دابا لو ديفايون كي ديتيان 200,000 درهم. هاد لي 200,000 درهم ما تنساوش كو راه ديجا ليبيغي شحال لو 50% منها. شحال اللي باقا ليه؟ شحال اللي باقا؟ هادي الي ديجا ليبيغي. دونك
هادي c'est un créance ولات c'est un dette envers monsieur D غير باش نبسطو وصافي. وهنا واحد 5 واحد لا مواتي يعني 50% اللي هي لا مواتي نون ليبيري. كيفاش مقسمه هاد لابا فيها 25% ديال التخوازيام كار وعاد فيها لو ديرنيير كار اللي هو 25% اخرى. دونك ها لو كاتريام كار. نعم. دابا حتى حنا هنايا خصنا نقسمو لي بار او نحسبو لي بار نون ليبيري اللي هما قلنا 25% و 25%. هاد 25% عاد دابا كنحاول نديطايي بشويه بشويه، واخا لي فيديو كيجيو طوا، ولكن باش نديطايي راه خص ضروري شويه ناخذوا هذا. دونك لو 25 هادي نو ابلي، هادي راه ابلي. نعم. دونك هادي اللي كنقولوا ابلي راه ما غاديش تكون في لا بنك. نو ابلي راه هو شنو دار؟ قالك نون فيرسي، يعني راه علاش حنا عرفنا ديفايون il va pas فيرسي هاد لي 25000. دونك اول حاجه خصها رد بالك لا بنك غادي تكون فيها ان موان دو 25% ديال لا بارتي ابلي مي نو فيرسي. هادي حتى هي عندها ان تريتمون مي باقي ما جاش كما كنقولوا الوقت ديالو. فوالا هنا عند مسيو الجبالي اون دوا فير اتونسيون. اولا كان انتيغري ان كونت فيما كيكون عندي ان اكسيونير اكسيبسيونيل، كان انتيغري ان كونت. دابا لو ديفايون عنده ان كونت دو 3468 3468 ديال الديفايون. نعم. نمشيو دابا نرجعوا ليكريتور ديالنا وحاولوا تركزوا معايا. عندي هنا كما كتعرفوا هذه راه فيها لا ليبيغاسيون، غتكون فيها هنا ليبيغاسيون بلس الكونستاتاسيون ديال ديفايون. دونك هذا هو الفرق ما بين لي بروف. اولا عندي بنك، قلنا بنك ما غتكونش فيها هاد لي 500000، غنديروا 500000 موان 25% ديال لي 200000 اللي هاد 25 غتكون هي جو بونس غتكون هي شحال؟ هي تقريبا 50000. هي 50000. دونك شحال غيبقى عندي في لا بنك اولا شحال غيكون لو فيرسمون لو جور دو لو فيرسمون؟ غتكون 500 موان 50000 هي 450000. اش كيكون في الكونتر بارتي هنا 3462. غنديرها بلو ميم مونطون، غنانيوليها ب 500000 درهم. هنا فين غيبداو ليا الامور اللي خصني نغير. فوالا هذا تنيش منه الي توتالمون سولديتو 100%. انا يبقاو لي لي زوطخ بارتي. ملي كنقول لي زوطخ بارتي يعني واحد اولا واحد هاد 50000. هاد لي 50000 قلنا ديال من شكون اللي ما جاباش؟ لاكسيونير ديفايون اللي عطيناه لو كونت 3468. عطيناه لو كونت اصلا اول حاجه غنانتيغري لو كونت 3468 ديدي لو ديفايون. يعني شكون اللي ما جابش هاد لابار؟ مسيو لو ديفايون. مي هاد 3468 كيتزادوا فيها، كيكونوا فيها دو بارتي، كتكون فيها لا بارتي 1 و لا بارتي 2. اش من بارتي؟ يعني لابيل اللي هو دابا دار اللي هي لي 50000 بلس لو كاتريام ابيل او لو كاتريام كار اللي مازال نو ابلي اللي هو دو شحال؟ دو 50000. يعني هنا كتولي عندي 50000 ديال تخوازيام كار اي 50000 ديال كاتريام كار اللي هي 100000. غيولي لي ان ديزيكيليبر اللي جمعت هادو 550. الا قارنتها عندي واحد لو 50. هاد لابار هادي باش نمشيو بلو سويفي. سمحوا لي نحاول نمسح هاد لابارتي هادي. دابا لابار هادي اللي كنهضر عليها ندير ان نوتر كولور. هاد لي 50000 هاد لي 50000 مالها؟ الي نو ابلي. وحنا لي نو ابلي كاملين كيكونوا في لو كونت 1119. نعم. يعني غادي انولي لو كونت 1119 ب 50000 ديال لا بارتي نو ابلي اللي هي لو كاتريام كار دو مسيو دي لور دو فيرسمون اللي هو كان لو 34 لو 34. هاي
هادشي كامل وقع في لو 34. هادشي كامل غير في لو 34. دونك فوالا هنا كندير لو 34. جيسبر كتكونوا شادين معايا لانه كل بروف كيتريتيها بدون مانيير. حنا اون فا اسيي دو تريتي سولون لا ميثود. راه دابا مثلا الا شي واحد شاف ليبيزود ديال لو ديفايون بالنسبه للونسومبل 1 و 2 يعني اللي مكتوب على اونسومبل 1 و 2 غيلقى اون اوتر ميثود. فوالا دابا غنكملوا ليكزارسيس ديالنا. فوالا هادي اشنو درت هنا باش نعرفوا شنو درنا. بحال درنا اون كونستاتاسيون كو راه لابار ناقصه بواحد 50000 نقصنا لابار اللي ما دخلاش انسي كو درنا لا كونستاتاسيون ديال لا ديفايونس يعني لا بارتي اللي ما غناخدوش لانه 50000 بلس لي 100000 يعني 3461 3468 فهمتيني. سي ان كريونس اونفير لاسوسي. دابا حنا كنتسالوه دابا سي ان كريونس. دابا كنتسالوه شحال لي 100000 لابار اللي جاب ولا بار اللي ما جابش. عقلوا معايا على كنتسالوه لو كونت 3 كريونس. عقلوا معايا مزيان انا جو في اسيي باش اننا نمشيو بان ايطاب ياك. دابا غنرجعوا نكملوا ليكزارسيس ديالنا. لو 15 اش وقع. tous les actionnaires de B sont vendus. تباعوا. كيفاش تباعوا؟ غنديروا ان رومبلاسمون. غيحيد هذاك لاكسيونير بي وغنجيبوا ان اوتر اكسيونير. حنا ماشي شغلنا ليسونسيال هو شنو كندير كونطونتيني كريتور. دونك كاين ان شونجمون داكسيونير. بشحال غيشري ب 390. دونك 390 راه قل من 400000. كاينه اون موان فاليو دو 10 درهم. يعني كاينه اون موان فاليو دو 10 درهم. L'acquéreur verse le fonds en banque. يعني اللي شرا il a versé tout en banque. نعم دابا نمشيو ندوزو ليكريتور دابا. نعم عقلوا معايا 390 شحال عنده من اكسيون. عنده 200 اكسيون. فوالا لي تري امبورطون يكونوا قدامكم لي زانفورماسيون. عنده سمحوا لي فين هي 200 500 اكسيون ماشي 200. دونك غنديرو لا كونستاتاسيون دو لا فوند. قلنا il a versé en fonds. اولا نحسب لو بري توتال دي فوند 390 درهم. بشحال بعنا بشحال لو نومبر داكسيون 500 اكسيون. يعني درنا 390 في 500 195000. 195000 خصني ندير لها واحد لا ريبارتيسيون. دابا شدوا معايا ثاني شويه. هادي فيها دو بارتي. فيها بعدا واحد 25%. فيها 25% نو ابلي. هذيك اللي حطيت في 1119. وفيها 75% اللي فيها 50% فيرسي وفيها 25% نون فيرسي. ولكن بجوجهم انا هادي 75% كاملين ابلي. دابا باش نركز باش يبان ليا كيفاش غادي نخدم هاد ليكزارسيس. اول حاجه هاد لي زاكسيونير ديال من هادو اللي بات ديال مسيو لو بي اللي هو ان ديفايون. لو كونت اللي عطيت للديفايون شنو هو 3468. دونك هاد الفلوس منين جاو من لا فوند ديال لاكسيونير. هادشي كندير لو بري دو فوند هنا بحال كندير فوند دو مارشانديز. نتخيل هادي فوند دو مارشانديز يعني الفلوس منين جات من لاكسيونير ديفايون 195000. نعم كنقسم ما بين لا بارتي ابلي و لا بارتي نو ابلي. نعم كيفاش كنجيو هنايا كنديرو بونك هي 5141. سمحوا لي ما كتبتش لو كونت. وكنديرو 1119. علاش 1119؟ حيت كاينه اون بارتي نون ليبيري. هنا كاينه اون كونستاتاسيون كو لو بري راه نازل. ماشي مشكل بالنسبه لهاد 1119 خاصها تبقى بلو ميم بري. كنخليها ب 400 درهم. كندير 400 500 0.25 كتعطيني هي 50000. نحط بعدا هاد لابارتي نو ابلي اللي هي دو 50000 كنحطها كامله. و لو ريست هو اللي كيكون في لي بنك في كونت دي بنك. فوالا جيسبر كتكون واضحه لا فوند. هاكا كدوز لا فوند. كنفرق ما بين لا بارتي ليبيري و لا بارتي نون ليبيري. نمشيو دابا يلاه درنا لا فوند. ملي كنديرو لا فوند نمشيو نكملو ليكزارسيس ديالنا.
درنا لا فونت فيرسومون اون فون. هذيك لا بارتي راه ماشي ما تفيرساش في لو فون، تفيرسا حيت باقا ما جاتش لابيل، داكشي علاش دخلتها في 1119. دابا نمشي في لو 25. لو 25 لا سوسيتي غومبورس لاكسيونير بي. علاش غومبورس؟ حيت قلنا راه عطا واحد 50% ابخي، ولكن ماشي غنجيو غومبورسي، ولكن ابخي امبيتاسيون دين كوميسيون بانكير دو 50 درهم. يعني لا بنك اللي باعت لينا لي زاكسيون دات واحد 50 درهم اللي هي اور تاكس بلس لا تي في بلس لي زانتيغي دو روتار. حيت راه دار لنا واحد لو روتار. كلشي هادشي غادي نحسبوه على لاكسيونير ديفايون، عاد غنغومبورسيو، يعني عاد غنغومبورسيو. انا يعني يلاه حنا يلاه في ليكريتور ديال لو 25 نمشيو طو انيول دو 8%. شنو قلنا؟ قلنا 50 درهم كوميسيون ديال لي بنك. التي في كنظن هنا غتكون اي دو 20%، التي في اي 20%. وعاد لانتيغي دو روتار، نحاولوا نحسبوا لانتيغي دو روتار سور لا بارتي لي تروطاردات اللي هي 50000. راه هي اللي درنا الغوطار غير 50000 ماشي 195 كامله، غير 50000 غير لابار ابلي درنا فيها الروطار فوا لو طول هو 8%. ونمشي نحسب شحال من نهار هو داك نرجعو بحال هكا. المهم امتى درنا لابيل لو 25، امتى تباعت لو 15. دونك من لابيل لا فونت كاين 5 جور بلس 15 جور هي 20 جور. دونك فوا 20. دونك كيزاد اللون كيبان لي شويه ما كيبانش مزيان. فوا 20 سور ترو كتعطيني هي 222,22. نحسب على لا تي في اي دو 20% فا زيرو هي 44,44 و 50 درهم. نحسبو على تا لا تي في حيت لا تي في دو بونكي دو 10%، l'intérêt 20%, la TVA de banque est de 10%. Il y a 5 dirhams, يعني 50 fois 10%, هي 5 درهم. فوالا ردوا البال لاسبي ديال لا تي في. فوالا هادشي كامل قلنا اون فالو امبيتو سور لاكسيونير ديفايون. شكون هو لاكسيونير ديفايون؟ هو 3468. هادشي كامل خصو يخلصو، خصو يخلص لا كوميسيون دو بونك. نبداو مثلا خصو يخلص لا كوميسيون دو بونك هي 6 بونك، هادي لا كوميسيون دو بونك اللي باعت بلس لا تي في ديالها. تي في كي ريكوبيرابل. هادشي علاش كنلقاو 3455. علاش ريكوبيرابل؟ لان حنا خلصناها وغير ريكوبيريوها. بون هادشي راه غادي تشوفوا ان شاء الله في لا فيسكاليتي. 7381 ديدي لاش لانتيري برودوي اسيميلي. وعاد لا تي في سور برودوي، يعني كتكون ان تي في فاكتوري لان اون لي فاكتوري سور هذاك لاكسيونير. هنا شحال 220 نكتبوهم هنا 222,22 44,44 5 درهم 50 درهم. هادشي كامل شكون غيخلصو؟ لاكسيونير ديفايون. يعني هادي هي لامبيطاسيون 321 فاصلة 66. نعم عاد كنغومبورسيو، عاد كيوقع لو غومبورسومون فلام. هادشي كيوقع كنامبيتيو عليه داكشي اللي كنتسالوه، عاد كنديروا لو غومبورسومون ديال لاكسيونير. كيفاش كنديروا لو غومبورسومون؟ سهله. انا الطريقه اللي كتكون سهله هي لا مانيير ديال كونت شيماتيك. ندير 3468 كونت شيماتيك، واي حاجه في الديبي غنحطها في الديبي، واي حاجه في كريدي غنحطها في كريدي. فوالا غنرجع. اولا عندي واحد 321,66 نعقل عليها، عندي واحد 195,000 نعقل عليها، وندير الكالكول ديالي. وما نساوش راه عندي واحد 3468. ها هي شحال فيها 100,000. يعني عندي جوج في الديبي وحده في كريدي، يعني 100,000. وهادي هادي بوحده اللي في كريدي وهادي في الديبي. دونك غندير 100,000 و 321.66 و 195,000 ونقص. يعني ندير 195 ناقص 100,000 ناقص 321.96 هي 94,678.34. هذا هو لو غومبورسومون اللي غادي نعطيو لاكسيونير ديفايون. علاش غنعطيو هادشي؟ لانه ديجا كما قلنا الى ليبيغي لي 50% الاولين. دونك ولكن الا لاحظتوا معايا كو الى بيردي واحد لا فالور اللي حيت 100,000 درهم
نورمالمون هو اللي فيرسا لينا، ولكن حنا اون لا امبوتي هذاك الشيء، يعني حسبنا عليه لي شارج. دونك اون فوا كدير غوطار ولا كتولي ديفايو، يعني ما غتكملش معنا، كتخلص شنو؟ كتخلص لي شارج، يعني غنردوا لك غير 94000 ابخي امبيتاسيون. شنو كندير باش نسولدي هاد لو كونط؟ خصني نديرو فين؟ في كريدي، في الديبي 3468 سولد ديبيتور بنك، يعني من غنعطيو فلوس من البنك لانهم ديجا فيرسومون 94678 فاصلة 34 94678 فاصلة 34. المهم جيسبر كو تكونوا شتيتو معايا سولون لا ميثود نمشيو جبالي. اي ميرسي بوكو بوغ لاتونسيون. ادي لو نيميرو دو تيليفون ديالي. Ça vous a besoin انكم نخدم معكم مثلا دي زوتروكا ولا هذا avec un très grand plaisir. Aussi les gens intéressés par le cours de soutien كنديرهم dans tous les modules de comptabilité, finance, audit et fiscalité. Donc voilà, je vous remercie لانكم تفرجتوا معنا. نتلاقاو في ان اوتر فيديو. سمحوا لي الفيديو كان طويله، ولكن pour traiter d'une manière très détaillée. J'espère que نكون وصلت l'information.